عسلامة ومرحبا بكم معنا في برنامجكم Triple Neuf، البرنامج اللي تعملوا فيه أحسن الأفاريات. اليوم الفرحة ليكم والجهاز علينا، ما جيتكم مش وحدي، معايا شيف بشير. عسلامة بشير. اليوم بشير باش نفرحوا بالعباد اللي قادمين على عرس، وديما يبدا الجهاز نتاعهم يخموا فيه وكيفاش باش يعملوا، ويبداو يلموا هكا بالقطعه بالقطعه لين يحضروا الجهاز الكل. اليوم باش تنجموا تجهزوا كل شيء في commande واحده، و bien sûr معانا Triple Neuf تعملوا احسن الافاريات، وال commande تجيكم الباب داركم والتوصيل مجاني. شوفوا مع بعضنا ال pack هذايا نتاع العروسة مش متكون. ال produit الاولاني جينا من عند هميله مع service de table هذايا composé de 23 pièces. اش قولك فيه بشير؟ حاجة مزيانه برشا مع عند هميله. déjà تشوف ال dégradé بين ال rose وال gris في ال couleur ياسر مزيان. هذايا نسميوه le service martelé، معناها جماعة اللي باش تعدي commande bien sûr لازمهم ي précise في التليفون ويقول لنا راهو martelé. donc كيما قلت فيه un dégradé de couleurs ولا un mélange de couleurs ما بينات ال rose وال gris كيما قاعدين نشوفوا فيه هوني. sinon عندنا الابيض اللي قدامنا منه فيه هكا martelé بال blanc زاد مزيان برشا، معاه un service à café اللي هو فيه 29 pièces. donc bien sûr ما حطيناش les pièces الكل قدامنا، mais شوف باش تلقاو في وسط ال service الكل باش تلقاو ستة اصحنه من كل bien sûr pièce. عندنا les assiettes plates هذوما ينجموا نعملوا بهم dessert. dessert. اي عندنا كيف كيف ستة اصحنه creuses تاع soupe. اصغر شويه، خاطر عندنا اللي اكبر منهم بشويه. bien sûr، وعندنا زاده هوني باش تلقاو ستة اصحنه اكبر. juste عندكم باش تلقاو une seule pièce نتاع ال plat هذايا الكبير تاع ال présentation. عندنا ال soupière وعندنا ال saladier. bien sûr ال soupière شنو الخاصيات نتاع البورسولين؟ نخليك انت بشير عندك اكثر. الخاصيات نتاع البورسولين انس اللي هو صحي، معناها كي نحطوا فيه حاجة ما نخافوش منها اللي هي تنجم تتهلك ولا حاجه، خاطر ال matière تتبدل من حاجة لحاجه. مع هميله ما نخافوش، امور صحة وكل شيء. و à part هذاك اللي هو يشد السخانه، كي نحطوا شوربة ولا حاجة تقعد لنا سخونه. ال soupe هوني كيف كيف saladier. الحاجة الاخرى، l'avantage نتاع البورسولين، وصلح لي كان غلط، هي la résistance نتاع ال produit نتاع ال matière. ديما نخافوا كي نشريو un service تكون معناها vraiment fragile. fragile وكل. donc هوني البورسولين ديما de qualité supérieure، résistant على الاخر، donc ما يتكسروش rapidement. نجموا نغسلوهم bien sûr كيما نغسلوا معون عادي. عادي. sinon نحطوه في ال machine bien sûr. عندنا كيف كيف ال service نتاع القهوه، نلقاو فيه هوني البراد نتاع القهوه، le crémier اللي تحطوا فيه الحليب، كيف كيف le sucrier اللي هوني. عندنا كيف كيف زاد اسمهم les tasses نتاع القهوه، عندنا les tasses الكبار تاع café au lait، les tasses الصغار ومعاهم les sous-tasses نتاعهم. يظهر لي كامل ال service martelé. مش هذاك هاو، باش نلقاو زاد كيف كيف service الكريمه، الصحفه الكبيرة ومعاها ستة صحاف صغار. يظهر لي توا احنا نسميوه service كريمه، mais نجموا زاد نستعملوه استعمالات اخرين. نستعملوا فيه مثلا نحطوا فيه des amuse-gueules ولا grandeur صحيت في الصباح déjeuner نتاع الصغيرات. donc نجموا نستعملوه متعدد الاستعمالات، وصحافي معناها مزيانين برشا. مزيانين وكبار، نجموا حتى نحطوهم كما قلت توا على الطاولة فيهم شوية هكا قلوب، pistache، معناها des amuse-gueules هكا تاع باش نعديو بهم السهريه. حاجة هكا. اي sinon انت عاد شيف بشير تنورنا ب les recettes نتاعك هذوما، تعرف اكثر منا شنو نجموا نحطوا في وسط الصحافي نتاعنا. مش هذايا اكا هو، عندنا كيف كيف من عند OMS un service en inox. مش نخلي الشيف بشير يحكي لنا على ال service هذايا ويحكي لنا surtout على خاصيات l'inox مع OMS. اونس عندنا service inox، قداش فيه من pièces؟ فيه 32 pièces. 32 pièces، هو ما شاء الله معناها كبير هكا. كامل. كامل صحيح. عندنا ال inox اللي هو 18 10. وعندنا donc c'est une très très bonne qualité de inox. وعندنا ال triple fond. اي خلينا نعاودوا نفسروا شو معناها triple fond. donc ال triple fond خلينا نزيدوا نحكيو. triple fond donc هو اللي موجود هوني، نفسروا للسادة المشاهدين شنو هو الخاصيات نتاع triple fond، شنو هو يعمل. وعندنا الطابع en plus. اي فما الطابع OMS، يعطيك الصحه. وهوني ملاحظة هايلة على خاطر ديما باش تعرفوا انه ال set نتاعكم جاي vraiment من عند OMS، الماركة اللي متحصله على شهادة ايزو 9001. donc لازمنا نلقاو الطابع محطوط على ال service الكل bien sûr sauf. الزازوات مش مكتوب عليهم، mais sinon تلقاو الطابع موجود partout، surtout les produits. شنو donc triple fond؟ شنو يعمل؟ الخاصيات نتاع triple fond انس اللي هما يوزعوا السخانه كيف كيف، هذوك هما اللي يقبلوا ال chaleur، يقبلوا السخانه ويوزعوهم على كامل، يعملوا diffusion، صحيت، نتاع السخانه. البلايص الكل، يطيبوا من البلايص الكل كيف كيف. الماكلة تطيب كلها au même temps. صحيت، وحاجه اخرى اللي هو ما يلصقش. bien sûr، من خاصيات ال inox انه ما يلصقش، وهذه الحاجة هي la plus importante، خاطر ديما مشكلتنا انه الماكلة تشد وتلصق في الماعون نتاعنا، surtout في التنظيف. donc نتصور هوني زاده التنظيف. التنظيف سهل. سهل. مادام pack للزهاز للعروسه ديما نخموا. donc لازم ساهل، اقل اتعاب. به، شنو عندنا اخر؟ donc عندنا يظهر لي design مزيان برشا، donc نشوفوا اللون هذايا قداش مزيان، اللون doré. les poignées زاده ما يسخنوش، c'est un avantage. اي، ولونهم زاده بالحق مزيان برشا. donc شنو نلقاو؟ نلقاو ال couscoussier، le poêle، نلقاو كسرونه الكبيرة والكسرونه الصغيره. وغادي شنو عندك؟ عندنا الطناجر. Taille différente، ثلاثة احجام مش كيف كيف. وعندنا ال friteuse اللي هي لازمه باش تعمل فيها les frites ولا pané، حاجة pané. اي حاجة مقلية تعاوننا باش نهزوا، ما نستحقوش واحد. عندنا les sous-plats هذوما باش كي تكون حاجة سخونة نحطها. نحطوهاش directement على الطاوله. عندنا les gants هذوما. ما نستحقوا لهمش برشا. ما نستحقولهمش برشا. يعطيهم الصحه، معناها OMS خموا فينا، خموا فيكم plutôt باش تعملوا peut-être les gâteaux، حاجة باش تخرجوها من ال four. اما يظهر لي في الماعون OMS ما نستحقوش. ماعون OMS ما نستحقوش. خاطر اليدين ما يسخنوش. وعندكم زاد الطبليه. طابليه باش تصنف وما تمسخش حوايجك وتعمل جو. تعمل جو. وعندنا زاد ال service هذايا، plutôt le set نتاع ثلاثة ززوات، من الززوه الكبيرة حتى للززوه الصغيره. donc حاجة اخرى انس. اي، حاجة هذه اللي باش تحكي عليها انت يظهر لي importante. اي bien sûr، انا تساعدني على الاخر، اللي هي مصنوعة من السيليكون. حاجة صحية وما تهلكلناش ال service نتاعنا. الحاجة الاخرى زاد الشيف انه اليدين ما يسخنوش وما تذوبش، donc نجموا نخلطوا بها الحاجة en même temps، اي، سخونة الكل، ونحميو الماعون نتاعنا. راهو ديما كي تبدا عندكم ماعون d'une très très bonne qualité نحاولوا نستحفظوا عليه. نستحفظوا عليه كيفاش؟ نستعملوا حاجات كيما هكا، خاطر quand même بالتطيب وكل كان تستعملوا حاجة اللي تجرح l'inox ولا تجرح حتى الجرانيت كيف كيف. حتى في التنظيف انصر، فما شكون يستعمل الحكاكه كالحديد راهي مش نجم تعمل سبونتكس double face، هذيك تنجم تنظف لك وفي ساعة. حاجة اخرى، ما لازمناش نفوتوا النار على triple fond. اي، هذه ديما l'astuce نتاعك، تعلمتها من عندك، معناها ما لازمكمش تحطوا par exemple كسرونه صغيرة على un feu، على نار كبيره، donc ديما لازم للجناب تتهلك هكاكا، وفي بقعة مثلا تشدك 5 سنين تولي تشدك عام. ويولي لونها مش مزيان وكانها ماهيش جديده، تقديم في ساعة وكل. يعطيك الصحة شيف بشير. مش هذه الكل، donc احنا توا جهزنا لكم الكوجينه نتاعكم، ناقصتكم حاجة اللي هي les valises، les valises اللي باش يسهلوا لكم حياتكم، quel que soit باش تمشيو bien sûr voyage de noces في تونس، ولا باش تمشيو بحذا الحمات، ولا c'est ça، نمشيو نعديو شوية هكا ايامات في بلاصة bien sûr. به، donc عندكم les valises اللي قدامكم، un set de 3 valises، من الفاليجه الكبيرة حتى للفاليجه الصغيره. وتوا باش نحكي لكم على خاصيات الفاليجات هذوما اللي جايين من عند الماركة تيتو. كما كنت نحكي لكم، donc الفليجات نتاعنا جايين من عند marque اسمها تيتو، باش تلقاو la marque مكتوبة على الفليجه نتاعنا. donc كما قاعدين تشوفوا، حاجة مهمة ياسر اللي هي الوزن نتاع الفليجه، فليجتي ياسر خفيفه. ال qualité ولا ال matière اللي مصنوعة بها الفليجه نتاعي هي polypropylène. Polypropylène معروف خاطرو très résistant، donc vraiment فليجات incassables، je dis bien incassables، ما يتكسروش، très résistant. نلقاو زاده فما يد هوني très très confortable، وكيف كيف عندنا هوني على جنب يد اخرى تسهل لي quand même باش نهبطها من الكرهبه ولا حاجه. en même temps عندنا اربع عجالي يدوروا 360 درجه، وهذه حاجة مهمة برشا باش نجم نتحكم في الفليجه نتاعي وتكون bien sûr باش نحولها confortable وتمشي معايا حتى كي تكون معبيه كما قاعدين تشوفوا. L'avantage الاخر انه فليجتي زاده فيها cadenas، وال cadenas منه فيه، ثم ما عليكم كان تختاروا الرقم السري اللي تدخلوه في الفليجه نتاعكم، وديما الفليجه نتاعكم تكون sécurisée ومسكره، وانت كهو اللي تعرف الرقم السري نتاعها. فليجتي متوفرة في ستة الوان، عندكم le bleu marine هذايا، عندكم sinon ال rouge، ال jaune اللي هي هوني، ال rose وال bleu ciel. Sinon عندكم زاده الكحله اللي تتماشى مع الاذواق الكل. خليني نلخص لكم ال pack نتاع العروسة مناش متكون. donc باش نلقاو فيه service هميله نتاع الطاوله، sinon زاده service نتاع القهوه، عندنا زاده ال service كريمة اللي هو صحفه كبيرة ومعاه ستة اصحاف صغار. كيف كيف عندنا service inox بشير، عندنا زاده كيف كيف المغارف هذوما اللي هما ils sont en silicone، ززوه نتاع القهوه، bien sûr ال service نتاع هميله martelé. ال martelé باش نلقاو فيه من اللون اللي هو rose هذايا، sinon باش نلقاو في ال blanc. شنو عندنا اخر؟ عندنا les valises، un set de 3 valises bien sûr متوفر في ستة الوان، من الفليجه الكبيرة حتى للفليجه الصغيره. مع service OMS باش نلقاو هذوك les gants اللي نهزوا بيهم السخون، ال sous-plat نتاع السخانه وطابليت القضيه. خلينا نشوف ال pack هذا الكل نتاع العروسة بقداش حسب رايك شيف بشير؟ قداش يكون هذا؟ نحن مادام في triple neuf باش يكون affaire هايل برشا. جاوبك هي الخارق للعادة شيف بشير، على خاطر سوم ال pack خارق للعادة، 999 دينار. ينعم، 999 دينار، ومش هذا كهو، تنجموا تخلصوا حتى ل 12 شهر، معناها تنجموا تقسموا 999 دينار تخلصوها على عام كامل وانتم مرتاحين. sinon زاد تنجم تعطي الدفعة الاولى ب 400 دينار و600 دينار اللي قعدوا تنجم تقسمهم كل شهر 50 دينار، وهكا تلقى روحك عملت affaire كبير. مش هذا كهو، جهازك الكل يجيك قدام باب دارك، ما عليك كان تكلمنا على 70 608 525. الو، 70 608 525، الجهاز الكل يجيك قدام باب دارك والتوصيل مجاني. ما تنساوش حاجه، انه فما تسهيلات في الدفع يوصلوا حتى ل 12 شهر. نجموا زادة تمشيو على ال site internet www.triple9.com.tn، تلقاو المنتوجات الكل اللي احنا نعرضوهم عليكم على triple neuf. donc هوني تنجموا تاخذوا وقتكم باش تختاروا اللون وال produit اللي تحبوا تعديو فيه commande. مش هذا بركه، تنجموا زادة تمشيو على ال page Facebook triple neuf، كيف كيف تلقاو راحتكم وتلقاو tous les produits موجودين، تقراو عليهم، تشوفوهم، تشوفوا زاده les détails على كل produit. merci beaucoup chef بشير، ويظهر لي ما كذبناش على السادة المشاهدين كي قلنا لكم الفرحة ليكم والجهاز علينا.